السلام عليكم مع الجيل الصغيري في اروع حرشه والقهوه بالزعتر الاحمر. نيكون نصوروا يعني ما طلعناش الحرشه مزيانه نمشيو نصوروا، وهذه تبارك الله يعني طالعه برا مع الخيرات ديال الشتاء. سمعت مع الشتاء تبارك الله الخيرات ديال الشتاء، امطار الخير. نصاوب الحرشه ملي كنا نخدموا التمير بنصوروا نديروا الحرشه كتطلع شويه ماشي حتى تما، ولكن اللحظه اللي ما بغيناش نصوروا طلعت الحرشه واعره. طلعت الحرشه ماشي الحرشه، طلعت طوط الحرشه، يعني عطاتنا عليها في الخدمه ولا شيشه. هاي وين الحرشه يا ودي كيفاش داير؟ وين الحرشه؟ طوط الحرشه. شتيوا اللي كنا نديرو الحرشه نديرو لها الديكورات باش ترجع بها، حتى هما كيزيدوا حتى هي كيزيدوها الهشاشه، ماشي الهشاشه ديالنا، الهشاشه ديالها هي ما حنا الهشاشه ديالنا راه معروفه، يزيدوها الهشاشه. ما حنا الهشاشه ديالنا خلي داك الجمل ديالها الهشاشه والفقر والرعيه في الدوله. الرعيه في الدوله ما عمرك تواصق فيه، نهار يقليل الدرع دائما اللي ولي الهشاشه دائما علاش غنصلحك انت مع الرعيه في الدوله. هذا من بعث لي الرعيه في الدوله ديال التكسير ما عمرك كنا يعني بعث يعني اللحظه اللي سالينا انتم يعني على الديكور هكا رائعه رائعه روعه روعه يعني هاد يعني هذه الطريقه كيف الشمس اللي بقالنا نديرو هنايا. تسعى نهزو هكا هكا وغادي نطيبو، ما تشتنا ما والو شي هذا حرشه. واش من حرشه مع هذا الرواق تبارك الله، يعني مع الخير ديال الشتاء امطار الخير. شوف الشتاء تبارك الله يعني دخلت داخل البراق. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم ارحمنا الغيث، اللهم اسقينا الغيث يا رب العالمين، اللهم اعطينا يعني قد النفع قد النفع. محمد تبارك الله مع وجمال يعني تسالت لك الخبز. انا واش درت؟ قهوه واش درت؟ قهوه بالاعشاب هي هذه، قهوه بالاعشاب صحتها. قهوه يعني شوف شد خطف شد مزيان قهوه كشكوشه الكتبيه يعني. شوف قهوه هذا باش تعرف قهوه يعني كشكوشه بصحتها. شوف صحتها قهوه كشكوشه، قهوه رائعه. هذا الوجوج طلع لي قويته لهنايا مزاجور، هذا هو المزاجور الانسان. قهوه بالاعشاب، مع الاعشاب عندنا موجود الحمد لله. هذا اعشاب تبارك الله. انتم الزعتر عندي موجود تبارك الله تقريبا على كيلو، ومع يعني هذه الكرتونه هذه كامله عامله
في الشتاء. واحسن حاجه يعني المطر كيطيح وانت كتوجد شي حاجه راسك، يعني كتوجد شي حاجه راسك روعه او ايه من الجمال. اللي ما دارش الحرشه هكا راه مازال دار غفلوش. هذه هي الحرشه اللي ما دارش هكا راه مازال دار غفلوش. دابا غادي نولي الشيشه الهشاشه. اللي هي لا الشوشيه ولا فلا. الحرشه بزيت العود بهذه الطريقه هذه. يعني روعه او ايه من الجمال. حتى الجنويه تقطع عنها هي هذه خاصه للحرشه، يعني هذه الجنويه هذه ما كتذبحش عندها منشار. شيشه وجعت الحرشه بحال هكا التريده اش كتفتح. شوف كيقعدوا اي دائما الانسان كيفاش يبدع. حنا ما ناويش نديروها الحرشه، ولكن هذه طلعت انا عقت فيها بطلع مزيانه. انا عقت فيها يعني ملي كنت كتصور ما كتطلعش مزيانه، ولكن هذه طلعت بعد العجين ما عجب، يعني طلعت بعد التصوير. يعني الحرشه ديالنا يعني كيفاش جات رائعه. يعني كتفتت راسها شيش غير كتفتت رائعه. قطعه ديال الحرشه اعزائي المشاهدين. غادي نكملوا ذقنا واحد الطريف منه بالله الا كتذوب في الفوق. ودمتم اعزائي بالف خير مع هذه الوصله الاشهاريه او هذه الوصله ديال الحرشه اللي الرائعه بزيت العود والقهوه بالزعتر الاحمر. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.